يدخل الشك شويه في نفوسنا ولا بالعكس الامور ستختلف منا après un mois et demi على la Coupe d'Afrique؟ نتمنى، je pense que تختلف منا la Coupe d'Afrique. نجم نعطيك deux exemples برك بين الماتش تاع الصومالي وهذا الفريق، y a une différence. Bon، نقول لي certains joueurs دخلوا وكذا، mais malgré ça اللي دخلوا كاين ما داروش، عاودوا واحد اخرين اللي دخلوا après هاد les remplaçants اللي دوروا شويه اللعب. ولكن انا je pense ونتمنى que la Coupe d'Afrique امور تتغير. تتغير، ولكن انا نظن parce qu'on a fait une première mi-temps ماشي مليحه، زيد la blessure تاع les deux joueurs. ماندي وسليماني. وماندي من لور، ماندي كي زاد خرج، ان شاء الله ماشي حاجه كبيره كي هو كي سليماني.